الخوت هذوك اللي متبعيني كانوا شافوني اول مرة غنصاوب الرفيسيه، صاوبت مع واحد الدري صاوب المسمن وانا صاوبت المرقه وداكشي. وهاد المرة الخوت كيف شفتوا انا اللي صاوبت المسمن وصاوبت الرفيسه الحمد لله. المهم هيا نوريها لكم وقولوا لي الاراء ديالكم وقولوا لي كيف جاتك. المهم هذه نحسبوها اول محاولة لي حيت صاوبت هادشي بوحدي، بالحكم انا ما معاش مع حتى واحد سبيزا وداك الشيء كنشري بوحدي، فهمتي، سبيزتي بوحدي كلشي بوحدي. المهم ها هي المرقه والمسمن مرفس وقادي داكشي ودرتها بالدجاج. وقولي لي كيف جاتكم وخليو لي التعاليق. هادي يلاه المحاولة الاولى، ماشي شي حرايف فاتشي. المهم الاهم من هادشي كامل هو الحاجة اللي كنتشيها، كنقلب على الطريقة كيفاش كتصاوب وكنصاوبها بوحدي، ما كنتسناش شي واحد يجي يعطيني ولا يقول لي هاكا تاكل ولا. انا من النوع اللي عزيز عليا ناكل ماكله شي صافي اللي صاوبت انا ولا اللي غتصاوبها ليا الحنانه.